هاد لا فيديو كيف ما قلت لي وعدتكم جيتكم بدي برودوي ديال الدار، دي برودوي د نيتواياج، دي برودوي ديال التصبين، دي برودوي اللي كيصلحوا لا كويزين ولا لا سال دو بان. الوغ نتمنى تعجبكم لا فيديو ونبداو باول كاتيجوري دو برودوي اللي هما لي برودوي ديال التصبين. الوغ كيف ما كتشوفوا هذه لو جافيل اللي كنستعمل معروف لو جافيل على وديت الحويجات البيض. هاد لو جافيل يمكن له يدار في لا ماشين لافي كوم يمكن له يدار في بانيو وديروا ترقدوا فيه حويجاتكم البيض. الوغ هاد لا مارك هذه زوينه كناخذها من دي ام فوالا كما كتشوفوا. ثاني برودوي اللي هو هاد تلقاو بزاف عندي هاد لا مارك دانكميت هذه ديال دي ام. سي اون بون مارك اللي رخيصه في الثمن مي زوينه في لا كاليتي وحتى في الكومبوزيسيون ديالها. كتعجبني بزاف. كل مره كنبدل الريحه ديال لي برودوي. هاد المره هذه عندي بلا فلور دو روز. هذا سي ان برودوي اللي كيخلي لنا الريحه زوينه في التصبين ديالنا. حتى هو كيمكن له يدار في لا ماشين لافي. كديروا جوست معلقه زعما بهذا البوشون ديالو فوالا كديروا هكا غير هاد المغرفه هذه وصافي وكيخلي لكم ريحه زوينه في التصبين. اونسويت كاينين هاد اللعيبات هادو ما عرفتش واش كتعرفوهم ولا لا مي هادو غنوريكم كومون سا مارش. هادو سي دي بابيي ابسوربون دو كولور. الوغ باغ اكزومبل كان عندكم تصبين مخلط لي كولور مخلطين واخا الشوز اللي ما نصحكمش انكم ديروها لان دي فوا كيكونوا دي كولور لي فونسي بزاف ولا اللي كيطلقوا بزاف. الوغ واخا تعياو ما ديروها يطلقوا مي حتى الا كانوا عندكم حويجات مخلطين ونورمال زعما ما كيطلقوش بزاف غير خفتيو ولا شكيتيو انا شي واحد يقدر يطلق يمكن لكم ديروا هذا البابي هذا ابسوربون كما كتشوفوا. هو كيبان لكم هنايا ما فيه حتى شي برودوي مي هو كيمتص لي كولور. الوغ كديروا وحيده هكا وسط لا ماشين مع التصبين ديالكم وابخي ملي كتخرج الا كان شي حاجه في التصبين طلقات لكم لا كولور كتخرج هاد الورقه هذه كتخرج مطاشيه ولا مجامعه كاع لي كولور اللي يقدروا يطلقوا وسط لا ماشين مع كتعرفوا كيكون الماء سخون. الوغ شي حاجات كيكونوا جداد ما عارفينهمش واش كيطلقوا ولا لا مزيان بزاف يكونوا عندكم هاد لي بابيي كوم سا ما كتغيسكيوش انكم تخسروا الحويجات ديالكم. وكيف ما كتشوفوا حتى هي دو لا مارك دانكميت حتى هي ديال دي ام فيه 24 بيس فوالا وزوين بزاف. حتى هو باغمي لي برودوي اللي ما كيخطاونيش وكيكونوا عندي ديما في الدار. انسويت كيجي البرودوي ديال التصبين. الوغ فوالا دانكميت كوم دابيتود كتعجبني هاد لا مارك هذه كما قلت لكم فيها حتى هي لي زاغوم. هذا اون ناتور يعني نوتر ما فيهش شي ريحه مجهده ولا شي حاجه سبيسيال مي زوين بزاف. الى كوم ان جيل حتى هو زوين كيعجبني. الا شفتيو هاد لا فورم ديال القريعات اللي عندي الوغ كنحاولوا اونتر بارونتيز نكونوا ايكولو باش نحافظوا على الصحه ديالنا ونحافظوا حتى على البيئه والطبيعه ديالنا. كنقصوا شويه من لي برودوي اللي فيهم ولا من لي زارتيكل اللي فيهم البلاستيك. سي بور سا كناخذ هكا هاد لي زارتيكل اللي فيهم اللي بحال هكا كيكونوا سو فورم دو ساشي بحال هكا اون ميم طون كيتقاموا موان شير لان ما فيهمش داك القرعه لا بوتاي. كيف ما كتعرفوا كاين دي برودوي اللي كل ما كان لومبالاج شي حاجه كبيره كل ما كيكون غالي في الثمن. الوغ الا كانت قرعه البلاستيك كتكون غاليه شويه زايده على هاد لي ساشي. الا كانت قرعه ديال الزاج كتكون غاليه اكثر من البلاستيك وهكا وحنا طالعين. الوغ بهذه الطريقه هذه اون ميم طون كنحافظوا على الطبيعه يعني كنقصوا من استعمال البلاستيك و ميم طون كنيكونوميزيو من ناحيه الفلوس. الوغ مزيان كنحاول ديما ناخذ هاد لي فورما ديال لي برودوي. الوغ فوالا هذا كما قلت لكم ديال البرودوي ديال التصبين وعندي حتى هاد الشكل هذا
هذا دو لا مارك فروش، حتى هو زوين، حتى هو ديال التصبين. انا كنحاول ديما يكون عندي ان بتي ستوك في الدار باش حتى الا حصلت شي مره ولا سالاولي لي برودوي كنلقى بعدا باش نعوضهم. حتى هذا زوين كيعجبني اباز دالوي فيغا، حتى هو كتلقاوه في الدي ام. وهذا ابارامون كيصلح حتى للتصبين ديال الدراري الصغار، الوغ زوين بزاف. وكما قلت لكم سي لي ميم فورما، حتى هو فورمات ساشي وكيجي حتى هو زوين بحال هكا. الوغ انسويت سالينا من التصبين وندوزو لي كريم دو مان، لي جيل دو مان باردون. الوغ بالنسبه لي جيل دو مان كاينين كيف ما كتعرفوا هادوك لي جيل دو مان كيكونوا سو فورم دو بومب اللي يمكن لكم تنزلوهم في الحمام بحال هكاك بداك لومبالاج اللي هما فيه. مي بويسكو انا عندي لومبالاج الا بغينا نقولوا ديال الحمام، نوريكم. عندي هذا يعني عندي انصومبل ديال الحمام داير بحال هكا. دوكو انا ما عندي ما ندير بلومبالاج اللي يكون البلاستيك وفيه لا بومب، لان دو توت فاصون غنخويه هنايا. داكشي علاش كناخذ هاد لي ساشي كيف ما قلت لكم، او ميم طون ناقصه عليا في الثمن، و ميم طون كنخويه من هنايا في هاد القريعه هادي ديالي ديال الحمام. وبحال هكا اون فوا كيسالي كنعاود نعمرها. وراكم عارفين ديما كنبغي التنوع. الوغ خديت جوج ديال لي زاغوم، هذا باللوز والفاني وهذا بالحليب والعسل، زوينين بزاف. هما داك خام ماشي جيل، يعني دقيقين شويه مي زوينين، وديال لا مارك باليا. وكيف ما كتشوفوا يسون فيغان الوغ شي حاجه دو بلوس راه كتكون مزيانه وكيخليو الوليدات رطيبين. الوغ دابا ندوزو لا كويزين. هادو هما لي برودوي اللي كنستعمل ديال الغسيل ديال لا فيستيج ديالي. الوغ لا مارك دانتميد كوم دابيتود زوينه حتى هي، وهاد لي زاغوم هادو زوينين. سويت بارادايز وهذا ديال بلا فيغا، هذا نوتر. الوغ حتى هادو زوينين وكيخليو الوليدات رطيبين. وكيف ما كتشوفوا حتى القرعه ساهله في الاستعمال ديالها، يسوفي جوست باش كتطلعوا هادي وصافي وكتستعملوه وكتعاود تبقى لكم محافظه هنايا. هادو هما اللي كنستعمل ديال الغسيل اللواني ديالي. هادو لي زيبونج ديال اللواني كيف ما كتعرفوهم. هاد لا مارك هادي زوينه كاينه في الدي ام. نجي نوريكم شكل، لان انا ديما كنخلي عندي الغزال. الوغ فوالا هذا كيصلح باش تمسحوا به، وهذا باش كتحكوا به اللواني. او ميم طون هادو كيحافظوا على اللواني، يعني ما حرشاش بزاف، ما تخافوش عليها مع الكيسان ولا مع الحاجات اللي عندكم دو فالور. او ميم طون كدوم لان زوينه. وهاد لي بونج اللي فيها زوينه، فوالا كيجيو فيها 3 زوينه. هاد لا مارك كيف ما كتشوفوا سي نيميرو 1 في الالمان. وهادو منيدلات ديال الكوزينه. فوالا نوريكم كيفاش كيجيو. ها هو سي اون سيرفييت لي ابسوربونت، كتمص الماء مزيان. واخا تشوفوها بحال هكا راها رهيفه وهتقولوا زعما ما هتابسوربيش الماء، مي سانسيرمون زوينين بزاف. كيعجبوني انا يكونوا بحال هكا فوق البوطاجي هكا، ملي كتكون عندي اون طاش ولا كيخصني نمسح شي حاجه سور بلاص كتابسوربيها. وكيجيو زوينين هكا اون غوز في الكوزينه، حتى هما كيدوموا كيعجبوني بزاف. على هادوك لي سيرفييت اللي كيكونوا معروفين عندنا، اللي ابخي مع الاستعمال كيبقاو يتفردوا. الوغ هادو زوينين ما كيطرا لهم حتى شي حاجه، وحتى هما بثمن مناسب في الدي ام. انسويت كاين هذا اللي هو البرودوي اللي فيه جافيل اباز جافيل، واللي كيمكننا نغسلو به نحكو به لي تواليت، لا سال دو بان، لافابو، لا بينوار، يعني اي حاجه بيضاء وبغيتيو تحكوها. هذا البرودوي هذا زوين حتى هو دانكميد. وكيف ما كتشوفوا عنده حتى هو هذا الراس هذا يعني فليكسيبل، حسن ما كتبقاو تخويو بحال هكا لو برودوي دي فوا كيتهرق. الوغ هكا يسوفي جوست بشيت كيخرج هو بحال اون موس ماشي ليكيد. الوغ بحال اون موس وزوين حتى هو كيعجبني في الاستعمال ديالو، كيصلح بزاف الحاجات. الوغ نبقاو في الحمامات، وهذا برودوي اللي كيصلح لي تواليت حاشاكم باش كيدير ريحه زوينه في لي تواليت.
الوغ هادي عندي باقا جديده. هاد السيبور هذا هو اللي كيتخشى في لي تواليت، وكتعمروه بهادو كيف ما كتشوفوا. هادو كيتخشاو فيه وهما اللي كيبقاو يعطيو الريحه وكيبقاو يخرجوا حتى الرغوه، كتعطي ريحه زوينه. فيهم حتى هما لي زاغوم هادو فريش زوينين. هاد لي زاغوم هادو كاينين دوطخ اغوم وان طون باش كتبقى لكم ريحه زوينه في لا صال دو بان. انسويت كاين هاد لو برودوي هذا اللي حتى هو د لا مارك دانكميت لي زوين. هادو هذا سي اون بودر اللي كيف ما كتشوفوا كتصلاح بالنسبه للقوادس سواء د الكوزينه ولا ديال لا صال ديال لا صال دو بان ولا د البينوار. شي مرات كتبقى مع الاستعمال ومع المداومه كيتخنقوا داك لي كوندوي. الوغ بحال هكا هاد البرودوي هذا زوين حتى هو يكون في الدار، زوين بزاف كيف ما كتشوفوا فور بوشيه اند باك. الوغ كيصلح الكوزينه والحمامات حتى هو زوين بزاف. كديروا منه شويه في وسط الكوندوي ديالكم وكديروا عليه شويه ديال الماء وكيبقى كيتفاعل. فوالا كيف ما كتشوفوا جاي بحال غبره بحال اون بودر حتى هو زوين. مي هادشي هذا اللي كيكون بحال هكا خطر حطيوه مع الدراري عندكم. ما خصهم ضروري ما يكونوش في المتناول ديال الدراري الصغار لان هادشي كيبقى توكسيك وصعيب على الدراري. واخر حاجه عندنا هما هاد لي سبراي ديال الدار، هادو التعطير ديال الدار حتى هما كيعجبوني عند لا مارك دانكميت، زوينين بزاف كيعطروا الدار. كيف ما عارفين كل واحد يعني فيهم بزاف لي زاغوم، كل واحد كياخذ لاغوم اللي بغا، كيكون ريحتهم زوينه. كترشوهم هكا في لي بياس ولا على الصالون ولا ميم كيقدروا يكونوا حتى في الحمام هكا. كتخليو واحد عندكم في الحمام ديالكم كترشوه مره كيخلي ريحه زوينه وفريش في الدار. الوغ فوالا هادو هما لي برودوي اللي عندي انا واللي كنستعمل اغلبيه اللي كنستعمل في الدار. نتمنى تكون عجبتكم لا فيديو، وإلا عجبكم بحال هذا الشكل ديال لي فيديو نبقى نديرو لكم افيك بليزير. قولوها لي في لي كومونتير. شكرا بزاف للناس اللي ما مسانديني وكي كومونتيو لي وكي بارطاجيو لا فيديو ديالي. وإلا كنتيو باقيين جداد وعاد دخلتيو اول مره لا فيديو مرحبا بكم. تابوناو معايا وديروا لي جيم باش تشجعوني وان بتي كومونتير. خليتكم في راحه الله ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. تشوس.